السلام عليكم. اليوم غنجرب معكم الطريقة اللي كيقولوا كتجمدي القزبور ليلة كاملة كيطحن في ال hachoir. فراني ليلة كاملة مجمد، ها هو كيفاش كتشوفوا، ها هو راه مجمد، غسلته بالخل وسقطرته وخليته ليلة كاملة في المجمد حتى تجمد، ومن بعد درت ال hachoir ما طحنش نهائيا. اللي يقول لي لا ما عمرتيش، عمرته وما طحن، درت فيه النص وما طحنش نهائيا. هاني فين نقصتو، جربته حتى في الطراب والو نهائيا. شي وحده تشارك هذه الفكرة وتقول لك راه نجحات معاها، تخلي لي في التعاليق. انا بعدا ما نجحتش معايا نهائيا. ها هو مجمد وها ال hachoir، ال hachoir باقي مزيان الماس ديالو وما طحنش نهائيا. هاني نجرب معاكم، ما كيطحنش البنات، غير اللي بغات تضيع القزبور والمعدنوس دير هاد الطريقة، راه كدوب في كدوب. ها هو البنات ما كيطحنش نهائيا. الطريقة اللي كيشاركتها راه قطعات البنات مزيان في هادي، الله يعز هادي عاد دارتو هنا وقالت لكم راه كيطحن، راه كتبت عليكم.